قلت لي اريد احكي وياك، احكي. السلام عليكم. اول شيء انا مخالف، على عيني وراسي اذا مخالف. هسه يعني؟ لا، مو هسه. كغلطان ما يخالف، قص له وصل. غرامات تعبنا من عندها. يعني اول باحه طابق بساحة عنتر، يجينا من المرور اصغر من عندي تقريبا، اطلع عليك هي حيوان. هذا مو اسلوب. انا مواطن مخالف، قص له وصل، بس ما تتجاوز علي، عيب. موجود هو الحج من هاي اللحظة موجود، اذا يريد يقص لي السيارة ياخذ الحجز انا وياك. تروح اكو شهاد عندك؟ اكو وياك شاهد فد شيء؟ يعني يا وشاد يا غير. روح العامر العمرية. قاطع. عامر قاطع، هسه يسمع العقيد مروان. احنا مخالفين وياك. اسمع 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 اسمع، تروح تشتكي يمه. صحيح. وهم منطيني خبر، هسه موجود هنا او راسك، تروح تشتكي يمه. موجود بساعة عنتر. الغلط هذا العقود. اصلا الغلط ممنوع، تدري ليش؟ العقود. شعار الله الشرطة شاهد شنو؟ علي. شعار الشرطة. انا بقى شعار الشرطة شنو؟ هو خدمة المواطن. الشرطة في خدمة الشعب. الف رحمه على والدك. هو الولد مكلف واقف بالواجب المن حتى يخدمك. صح. يخدمك. انا ضال يتجاوز عليك. أستاذ العزيز. لا، ممنوع. ما عليه بالله، ابويا. هو مكلف يخدمك. أستاذ. ويتجاوز عليك. أستاذ. لا. ملخص، رحم الله والديك، رحم الله والديك. وراسل. ان شاء الله. شوف شو يسوي لك وراسل. رحم الله والديك. المرور، احكي قدام الكل، المرور مكلف بتنظيم حركة السير، بايقاع العقوبات على من يخالف، لكن هل من واجبه انه يتجاوز على المواطن؟ لا، مو من واجبه. انا ترى شفت وهذا اصلا واصلا هذا متجاوز على القانون، متجاوز على عمل ايضا. انا اولا اللي اطلبه منك على اما راسي. تروح الامر قاطع دي يسمع حكي، هسه راح يطلع التقرير، واما تروح تواجه السيد مدير المرور العام يوم الثلاثاء ياخذ لك حقك بربك.